صباح الخير عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم عفاف من المطبخ بسنت مع فيديو جديد النهارده. زي ما انتم شايفين احنا عاملين النهارده لحمه بارده ومعاها رز ابيض وخضار سوتيه بسله وجزر، ومعانا سلطه كول سلو، ومعانا رز ابيض كمان، واللحمه كمان بارده، ومعانا الصوص اللي احنا طلع من اللحمة. هنشوف هنعمله مع بعض ازاي. اتمنى اللي يشوف الفيديو يعمل لايك ويعمل شير ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد مع عفاف من المطبخ بسنت. زي ما انتم شايفين كده احنا جايبين معانا عرق تريبيانكو. العرق تريبيانكو ده حوالي 2 كيلو، فيه بيبقى اكبر 2.5 وفيه بيبقى 3 كيلو. طبعا احنا اول حاجة ان احنا بنربط العرق، ومعلش بقى سامحوني الفيديو بتاع تربيط العرق ده مش راضي يشتغل، معلش سامحوني بقى. احنا عموما بنربط ال العرق ده بخيط، بيبقى زي خيط متخصص ان يعني الخيط يدخل النار عادي، ما يتحرقش ما يتقطعش، وممكن عادي جدا الجزار ممكن يعمله لك، بس انا بجيبه واعمله في البيت. طبعا بحضر معايا توم، شرايح توم، معايا فلفل اسود حصى او ناعم، معايا ملح. الحاجات دي كلها زي ما انتم شايفين انا بالسكينه بحاول اخرم كده واتبل العرق من جوه. بحط كده شرايح توم، لو انت مش حابه استغني عنها، بس هي طبعا ما تكتريش منها، بس بتدي طعم حلو وريحه حلوه جدا في العرق. العرق كمان من الحاجات اللي بيبقى طعمها حلو، ممكن نعمل منه سلطة كده بالمايونيز وبقدونس وطماطم وكمان زعتر. بيبقى تعمل سندوتشات مع العيش السيم، وانا عملته قبل كده فيديو عندي على القناة وبيطلع حلو جدا. زي ما انتم شايفين كده انا جبت الصينية بتاعتي، حطيت فيها معلقة من السمنة، معلقتين كبار كده من السمنة او معلقتين زبدة، وبدأت انزله في قلب الصينية اهو. زي ما انتم شايفين لازم اجيب الطاسة المحترمة الجميلة ديت يديني اللون الجميل اللي انا عايزاه ده. طبعا احنا ممكن ان احنا نعمله في الفرن، بياخد حوالي ساعتين ونص في قلب الفرن، لكن انا هعمله من فوق. وممكن ان انت تعملي حلة تغلي مية وتنزليه فيها عادي برضو جدا. بستخدم التوابل معايا، الملح والفلفل الاسود وبقية التوابل اللي موجودة عندي، ومعايا بصل وكمان جزر وطماطم شرايح، وكمان ورق لورا وحبهان، ودي من الحاجات المهمة، وكمان كرفس. وابدا انزل بقيه التوابل اللي موجوده عندي على العرق، واكون محضره عندي ميه مغليه، يعني بدي من بعد ما اديله الطشه على الجنب اليمين والجنب الشمال في كل حته، ببدا انزل بالميه المغليه عليه. طبعا انا عايزه اقول لكم ان ده قعد اكتر من ساعتين على البوتاجاز من فوق، وكل شويه اقلبه على الجنب ده، يعني الجنب ده شويه والجنب ده شويه، الجنب ده شويه والجنب ده شويه، لغايه ما استوى. وزي ما انتم شايفين كده العرق اهو بعد ما استوى. وطبعا الصوص اللي طلع منه طبعا ده احنا هنستخدمه وهنشوف هنعمل فيه ايه. طبعا عشان اقدر اقطعه لازم يرتاح في التلاجة، ويا سلام لو بات يعني لازم العرق قبل ما نقطعه عشان تعرفي تقطعيه. بص الخيط اللي احنا بنفكه اللي احنا ربطناه بيه اهو، ده بيخلي اللحمة كلها متماسكة مع بعضها، كأني بضغطها في بعضها. ببدأ بصوا بقى سكينة حامية يعني، واحاول اقطعه شرايح رفيعة، لو ان هو ممكن يتقطع شرايح ارفع من دي كده، لكن انا بقى على قدي قطعت الشرايح اللي انتوا شايفينها ديت. مش لازم تستخدمي كل العرق تخلصيه، استخدمي على قد الكمية اللي انت عايزاه، وشيليه في الفريزر عادي، ووقت ما تحبي تطلعيه تستخدميه طلعيه، مش هيجراله اي حاجة. الصوص بتاعنا اللي احنا فضل اهو، بصوا ده طبعا انا ضربته زي ما انتوا شايفين كده، ولازم اصفيه، يعني بعد ما اضربه لازم اصفيه. وبجيب بقى بصلاية على النار كده بمعلقة زبدة كده ومعلقتين دقيق صغيرين عشان الخليط بتاعي يبقى سميك شوية. هو الخليط هيبقى سميك لان برضو انتوا واخدين بالكم كان فيه جزر، فكل الحاجات دي بتدي سمك للصوص اللي معانا. ويدوبك بس تصفر كده، وبنزل بالخليط بعد ما صفيته، لازم الخليط نصفيه. وبحضر بقى عندي كريمة لباني
اهو اللون الابيض الجميل ده عشان يكسر اللون البني اللي معايا. طبعا انا كان ممكن في ديمجلاس، لو انتوا عارفين ده ديمجلاس ده بيبقى بودر كده. انا بصراحة دورت، كان عندي فعلا موجود، اديت منه حبة، واللي انا شايلاهم مش لاقياهم. فعادي جدا الصوص بتاعك بصي مدي لون الديمجلاس بالظبط، وطعمه طبعا تحفة بكل التوابل اللي احنا حطيناها فيه. هنعمل جنبيها كمان عندنا كولسلو. كولسلو انا ديت كرومبايه طبعا، قطعتها زي ما انتوا شايفين كده، وجبت جزرايه او جزرتين صغيرين، وغسلتها وشطفتها كويس جدا وصفيتها من الميه، وحطيت عليها الجزر. طب هنعملها كولسلو ازاي؟ بنستخدم مايونيز، ومعانا زبادي، ومعانا خل، ومعانا عسل ابيض، كمان ممكن تحطي شويه ملح صغيرين اهو زي ما انتي شايفه كده. حطي معلقتين اهو من الزبادي. بنحط بقى المايونيز طبعا اكتر من الزبادي. ادي المايونيز، وببدأ بقى احط عليه معلقتين عسل ابيض، واحط كمان حبة خل. وطبعا بعد ما احط الخليط ده كله على بعضه، لو حسيتي اني عايزة تحطي حبة رشة ملح ممكن نستخدم رشة ملح، ولازم نحطها في التلاجة. بعد ما نقلب الخليط ده على بعضه لازم تحطيها في التلاجة شوية اهو. هنزل بكل الخليط ده على الكرنب والجزر مع بعض. ودي طبعا من السلطات الحلوة والشهية جدا اللي احنا كلنا صغيرين وكبار بنحبها جدا. الخضار السوتيه بتاعي طبعا انا كان عندي بسلة انا شايلاها في الفريزر. دايما بحتفظ بالبسلة بس مش الجزر دايما بجيبه فريش. سلقتهم وبعد كده حطيتهم كده بمعلقتين زبدة مع بعض كده على النار. زي ما انتوا شايفين كده انا عملت طبعا طبق كده شكله حلو. حطيت الاول رز، وبعدين بسلة وجزر، وبعدين رز، وبعدين البسلة، وقلبت الطبق طلع بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وده الصوص اللي طلع، حاطه جزء عليه على اللحمة مع رز ابيض بس. وهنحط الصوص جنب الاكل، اللي عايز يحطه على الرز يستخدمه. اتمنى ان انتوا تجربوها، واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد مع عفاف من مطبخ بسنت. وبألف هنا، وإن شاء الله نتقابل مع فيديو ما جديد. تاخدي من الطبق ماشي، بس انت كده تنقطي. هتحطيه على ايه؟ على اللحمه؟ على اللحمة. خط كده ما تغطيهاش كلها. لا خط اهو. بس عايز واحدة لبن؟ بيبقى غرقانة من كده يا منى. صوص ايه اللي حطوه؟ حط حبة تاني. ايه العبط ده؟ حط الإيهاب هات. هو خايف كده ليه؟ هو في إيه منك؟ ولا حاجه. أنا مش عارف في إيه. حطي مشوي بس يعني خلاص. الفيديو الطويل الاخراني. هو ده اللي في الاول.